السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى تكون أحوالكم طيبة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جيتكم بواحد المربى خطير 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 مذاقا وشكلا، صراحة كيجي رائع رائع. كنظن بزاف الناس ما يكونوش جربوا هذا المربى، حيت كيبان لكم كما بانت لكم الكمية السكر، وبان لكم حتى الليمون بقشرته، الحامض بالقشرة ديالو. كاين الناس اللي غادي تخوفوا منه، ولكن صدقونا البنات كيجي من اروع الكوفيتير ولا المربيات اللي صايبتهم. من نهار اللي بديت كنجربها، انا ما خليت شي فاكهه ما صايبتها. كان صراحه هذا من احسن المربيات اللي جربت. غير جربوه وردوا عليا الخبر في التعليقات، غيعجبكم بزاف. سيرتو هذه فصل الحوامض، يعني تبارك الله الخير عندنا موجود، وكيعطينا واحد الكميه كبيره ما شاء الله. والبنات، وعرفتي واحد الحلوه ديال الريشبوند، راه كلشي كيعرفها. كيصرعها، كتجيبيه غزاله، كتجيبيه كتحمق، راه كيجيكم بحال ديليسيا تماما. واخا مبغيتش نذكر سميه ديال الشركه، ولكن داك الكوفيتير اللي تيكون عاقد وزوين وتيكون الثمن ديالو زايد. بسم الله على بركة الله. هنا عندي قلبة السكر كما كتشوفوا. كاينين البنات اللي غيقولوا واش يمكن لينا نعوضوا بالسنيده ولا بشي سكر اخر. ممكن، ولكن راه ما يعطيكمش نفس النتيجه اللي كيعطيها القلب. الصراحه القلب، السكر قالب، كيعطي واحد التعليكه هكايا، واحد مهم زوين، ماشي بحال السنيده كتخلي واحد الحموضه. اللي ما عندوش القلب يمكن يستعمل السنيده، ولكن كما قلت لكم راه ماشي نفس النتيجه. كناخذ واحد لترو ديال الماء، كنديرو يغلى فوق البوطه، كنخوي على داك القالب السكر. انا القالب خليته صحيح غير باش يبان لكم راني درت قالب السكر، ما بغيتش نهرسو. نتوما يمكن لكم تهرسوه باش يذوب لكم بسرعه. تقدروا هاد المرحله ديروها هي الاولى قبل ما تجبدوا الليمون وهذا والحامض من الفريغو. هنا شديت داك القالب السكر، طيبت لترو بالضبط ديال الماء، خويتو عليه خليته كيذوب على خاطرو. هنا عندي 3 ديال النافلات هكايا، يكون هذاك الليمون نافل، ما يكونش ديال العصير اللي حامض. انا عندي هنايا عفوا الليمون الصغير اولا البرتقال، درت 3 د الحبات. الا كان عندكم النافل كبير ديروا 2 حبات فقط. عندي حامض حتى هو داك النافل داك الكبير تبارك الله. انا البنات هاد الحامض راه ديال الجرده، يعني ديال الدار هكايا، ما فيه لا برودويات لا حتى حاجه، لا هو لا الليمون. المهم غسلوه مزيان. نتوما واخا تكونوا خديتوه من السوق، غسلوه مزيان بواحد الشبته، وغسلوه مزيان وقطره جافيل، وعاودوه بالخل وشلوه مزيان، راه ما كتبقى فيه حتى شي حاجه. كما كتعرفوا راه كيرشوا عليه المبيدات، يعني الواحد يتفادى ياكل شي حاجه. الله يحفظ. كناخذوا داك الليمون والحامض، كنغسلوهم مزيان، نحيدوا لهم ديك النباته الفوقانيه والتحتانيه، وكنبيتوهم في الفريغو ولا يقيلوا في الفريغو. المهم يجمدوا مزيان. كنجيب هاد الحكاكه هادي، من الافضل تكون هادي ديال الاينوكس، الا كانت البلاستيك كتعذبكم بزاف. ديما الناس اللي ما كيقدوش كيشدوا شي حاجه بارده بيديهم، ديروا السربيته بحال اللي كنشوفوا هنا في الفيديو. كنقبض داك الليمون كنحكو في هذيك الحكاكه متوسطه، راه وريتكم ماشي الغليظه ماشي رقيقه بزاف، كنحكو في هذيك المتوسطه. الا حكيتو في الغليظه غيجيوكم هكا طراف باينين في الكوفيتير. هنا غنحك في ديك الحكاكه، غنحك الكميه اللي عندي كامله. تقدروا الا بغيتو هكا مره ترتاحوا ما تجبدوش كامل من الكونجيلاتور، بالاخص الا كان الجو سخون تبقاو تجبدوا حبه بحبه. انا هنا جبدته كامل حيت الجو بارد، يلاه يطرخ شي شويه يساعدني في الحكان. هكا البنات انا كنحك مره كنشوف الحامضه ديالي ولا الليمونه لا فيها الزريعه كنحيدها. كنحيد حتى الا داز ما تخافوش منها، ولكن مره هكا تندير تنحيدها وصافي. الا بانت ليا شي وحده، ها نتوما من بعد ما حكيتو كامله نحك الليمون حتى هو ولا البرتقال بنفس الطريقه. هنا دزت لقيت السكر ديالي داب تماما. غادي نخوي داك الليمون اللي حكيتو الحامض. راه تصدقونا البنات راه ما كتجي فيه لا مرور لا حتى حاجه، راه كيجي زوين بزاف. عيش جربوه وردوا عليا الخبر. كان انا هنا دازت هاد الطنجره ولا هاد الكميله شي شويه صغيره، ما غاديش تهز ليا الكميه، ما يمكنش ليا نطيب فيها على خاطري. غادي نخوي الباقي ونجيب واحد الطنجره كبر منها نقلب فيها كلشي باش نحرك على خاطري. فاش يلاه البنات تخويو حركوا مزيان، راه كيبقى كتال مع داك الثلج ومحكوك رقيق.
كيبقى كتل. ها نتوما يبان لكم فهادي تقدروا ديروا حتى شي طراب هكا يدوي وتضربوا مزيان حتى يذوبوا لكم دوك الكتل تماما. المهم ما يبقاوش، الا بقاو غيطيبوا لكم هكاك وغيبقاو هكاك. ها نتوما انا كنحرك غير بالمعلقه د الخشب وكندوب دوك الكتل مع الجنب ديال الطنجره. غنديها فوق النار في الاول مجهده العافيه، غير غيبدا عندي يغلى. هانتوما تشوفوا الشكل. ها هو غير تيبدا يغلى لينا بحال هكا من الجناب، كنقصوا العافيه مهيله مره. ما غنحيد ليه لا كشكوشه لا حتى حاجه، غنخليه هكاك الصراحه كيجي زوين. مره كنحركو تندير عليه غطايه وتنمشي نقضي شغلي. هنا البنات انا طيبته لمده ساعه د المكانه وجاني عاقد. راكم شفتوه. الا بغيتوه خفيف شي شويه اللي كيبغي الكوفيتير هكا شي شويه جاري، ديروا ليه غير ساعه لا روب ولا ساعه قل 10 دقائق، 45 دقيقه حتى 50 دقيقه. الا بغيتوه جاري بغيتوه عاقد كما عندي انا ديروا ليه ساعه. هنا راه باقي ما بردش تماما، راه باقي دافي. تشوفوا في الجناب ديال الطنجره بدا كيجمد. هنا خديت القريعه ديال الدجاج اللي جديتهم غسلتهم نشفتهم درتهم في الماء طايب عقمتهم ونشفتهم. غنعمر فيهم هاد الكوفيتير واخا يبقى لكم لمده سنه ولا اكثر، راه ما كطرى ليه حتى شي حاجه، ما تخافوش منه نهائيا. راه كيبقى عندي العام وكانوا تياخذوه عندي الناس وتيديوه تيحطوا عام تيقولوا لي بصح راه. ولكن الا طيبتوه ساعه الا جاكم هكا عقد. انا هنا راه قلت لكم كتشوفوا هكا تنخويه تيبان لكم بحال شي شويه مهم بينه وبين، ولكن راه باقي دافي. انا نوريكم القرعه من الغيبات كيولي راه تيزيد يعقد. نعمر القريعات ديالي هكايا. انا راه هاد الكميه تبارك الله راه عطاني خير الله ما شاء الله. غير هو كما قلت لكم عمروه ما حدو دافي باش ما ينجمد ما تلقاوش معاه المشكل. عمروه شي شويه هكا مازال دافي. سدوا القرعات ديالكم وقلبوهم وخليوه. الا بغيتو تخليوه خليو غير القرعه اللي غتاكلوها هكايا صافي تيبقى لكم شحال ما بغيتو. هذا هو الشكل ديال البنات. عمرت القريعات ديالها نتوما كتشوفوا تبارك الله 3 القرعي كبار، وعاد هذيك القرعه هاد البلاستيك راه كبير على ديال الكوفيتير. بقى لي شويه هادي درتو في هاد السوبيره الصغيره ديال الدجاج. كنتمنىكم تجربوه ويعجبكم. لا عجبكم ديروا اللايك، ما تنساونيش البنات من التعليقات ديالكم الزوينين. السلام عليكم.